अस्सलामुअलैकुम सामीन। 29 सफ़रुल-मुज़फ़्फ़र और 24 अगस्त है। आज की ख़बरों की शुरुआत जयपुर से इमाम व ख़तीब क़ारी मोहम्मद अरशद साहब की तिलावत कलाम पाक से की जा रही है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रसूलन यत्लू अलैकुम आयातिल्लाहि मुबय्यिनात यत्लू अलैकुम आयातिल्लाहि मुबय्यिनात ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا الله الذي خلق 7 سماوات الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير الله الذي خلق 7 سماوات
شيء قدير لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما صدق الله العظيم.